السلام عليكم احبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. اليوم فيديو جديد معكم، واليوم غنشارك معكم كما وعدتكم في الفيديو السابق انني غنشارك معكم الدار اللي كرينا في هذه الجزيرة ديال سردينيا. جزيرة غزاله بزاف. غنوريكم الدار، بقاو معنا حتى الاخير. ما تنساوش like والاشتراك لدعم القناة. تنقول لكم شكرا لكم بزاف. شاركت معكم هاد الصور هادو اللي درتهم في الانستغرام. اللي باقي ما مشاركش عندي في الانستغرام يتابعني، غنخلي لكم ال link في صندوق الوصف. نخليكم مع الفيديو وشكرا لكم بزاف بزاف. يلا بقاو معنا حتى الاخير. bisous لكم كاملين. امس حنا داكشي على حساب كورونا، حنا اللي قلنا اللي غنجيبو معنا les jours، هما كانوا فيهم les jours. قلت لي غنجيب معنا les jours من الدار، جبتو معايا من الدار، حتى الفوطه جبتو معايا من الدار. لان العام اللي فات كانوا عطينا هما les jours، عطينا كلشي في البلاصة اللي كنا فيها الاخرى. هذا الماريو، هذا بيت ديال الدراري. نوريكم البيت ديالنا حنا، يعني البيت كبير، البيوت كبار يعني ما صغارش كما تشوفوا. هذا البيت حنا راه باقيين، يلا دخلنا البوالز كما تشوفوا. هذا البيت اللي غنعسو فيه حنا، نوريكم من الدخلة. هذا هو البيت، حتى هو عنده هذه ديال الشنيوله تتهز بحال شفتوا، يعني تقدري تخليه محلول. هذا بيت الماريو، يعني الدار غزاله الصراحة نقول. هادو ديال الكمبيوتر ديالي، هادو ديال القوابط ديري الحوايج، زويون صراحة نقول زويونه. الحاجة الوحيدة الانترنت قال لنا كاينه، ولكن في سولتو دابا في سولتو قال لي هو ما كايناش، ولكن عن ولدو قال لك عنده هذاك الويفي، هذاك الموبيل اللي تيتحكم فيه هو، تيدي معاه في الوقت اللي بغا، ما عندوش داك ال fixe ديال الدار. لهذا قال لي فاش غيجي غيعطيني الكود ديالو، هو مخليه في الدار ما عرفش الكود، وغنشوفوا واش غيعطي لي، لانني انا ضروري خاصني الويفي على حساب المونتاج، على حساب المونتاج ديال الفيديوهات، على حساب بزاف الحوايج. وان شاء الله نشارك معكم بزاف الحوايج، نشارك معكم ان شاء الله. نمشي نوجد الامور اللي البارز طلعنا، السفر داز زوين. يلا وصلنا شوية، هذا نخليكم دابا ونتشوفوا ان شاء الله في الفيديو القادم. نتوما البنات درت story في الانستغرام، ها هما الدراري تيفطروا، حنا كملنا باش ندوز من هنا. هذا التراس شفتوا، كاين جوج تراس، كاين التراس هادو، كاين التراس اللي من في الدخلة. ها انتم البنات هادو هو البلاصة اللي فيها حنايا كاينه الشمس. البحركم ممكن كاين اللي هي من ورا الشجرة هذه، دابا هنا تيبان بعيد ولكن هو راه قريب، غير 5 دقائق بالطوموبيل. هادشي راه كلشي، هاد الطوموبيلات اللي هنايا كلشي كاري، هادشي الديور كلشي مكري. هاد الديور، هاد من الدار اللي كارينا حنايا ماشي من هنا، من تورينو، هو اصلا ماشي من هنا. شد لان تريت وشرا هاد الدار هادي وعاد تيكري الفوق ولتحت ساكن فيها. شفتوا كاين البار، كاين بيتزاريا، كاينين يعني واحد واخا village صغير، واخا village صغير فيه كلشي، فيه سوبر ماركت ما كاينش هنايا، خاصك تمشي لل centre ديال المدينة. شفتوا البنات ما نكثرش عليكم في الفيديو. اما saluta، احنا اختي عندنا ال costume، عندنا لابسين اليوم، لابسين ال costume بحال. انا غندور لكم الكاميرا باش تشوفوا انت انا لابسه ال costume، نوريو البنات cosa abbiamo messo. لوكا saluta، لوكا saluta، saluta دي السلام عليكم. سلام عليكم. وتهضر ولي يلا فاق من النعاس، فيقنا بزز. اندري دي السلام عليكم.